السلام عليكم البنات، توجور معاكم كوكي كوافير اي استيتيك. الدرس تاع اليوم راح يكون شينيون 3 دي، يعني تسريحه جد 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 فخمه، بسيطه ورائعه بصح جد جد فخمه، ويعني ماشي صعبه. يعني راح نوريها لكم يعني من الالف الى الياء، يعني باه ما يفوتكم حتى شيء، يعني وباه تجيكم لا كوافير سهله. البنات يعني راني درت دروس وقت فات، يعني شي صوالح اللي نحتاجوهم للشينيون 3 دي شتاهي، يعني باش تعرفوا في اي حاجه لا كولوراسيون ولا لي شينيون، يعني باه يكون مسلسل ويعني ما يفوتكم والو اذا تكونوا متابعين كامل لي فيديو، باسكو راهم بزاف اللي يعاودوا يكومونطوا لي ويسقسوني. كاين صوالح شرحتها في لي فيديو السابقين، دونك انا البنات ماني زعما باقيه نبقى نشرح في لي كومونتير يعني دائما. دونك واللي ما فهمتش حاجه يعني ممكن انها تعاود الفيديو. ويعني شوفوا ديروا في بالكم باللي لا كوافير سلسله، يعني حاجه تجيب لك حاجه واحده اخرى، الا تكونوا متبعين كلش يعني باه تفهموا كلش يعني بطريقه يعني بصفه طبيعيه. الان شنو غادي ندير البنات؟ هاد لو شينيون شنو راح ندير؟ راح نقبض هاد البوبيه، نشوفوا هاهي ليكم. راح ندير لها يعني كوت شوفال هنا في الوسط، باسكو لي شينيون يجي غاماسي طالع الفوق مي شباب بالبزاف. هاهي ليكم، سلكوها ما تخافوش منها. انا ندير لها شويه من هذه تبريي، يعني اللي ما عندهاش قادره دير ان بو دو سيروم ولا ان بو دو سير ولا اون كريم تاني كالي كريم، يعني باش تمشي لكم الشعره في يدكم يعني. وهذه بوبيه، يعني التجارب يعني في الشعر الطبيعي احسن واحسن. دونك كاين ثاني اللي عندهم شعورهم قاسوين، تقدروا اوليو اللي ديروا زعما ما عندهمش الشعر، تقدروا ديروا لهم البوستيش يعني اكستنسيون زياده. شوفوا البنات، الا تكون هنايا لا كوتشوفال اب طارت لي لا بوبي في الوسط، نحاول نطلع لو ماكسيموم. شراح ندير يعني كي العاده البنات، شتو كيفاه موالف ندير لاستيك هذاك، يعني ندير فيه بانس منا مساك منا ومساك منا. شوفوا نعاود نزيد نسلك مليح مليح، يعني هادو غادي نخسرهم، غادي نردهم من بعد 3 دي يعني بطريقه يعني جد بسيطه. وديروا في بالكم من 3 دي البنات، مادامكم تحوسوها مورقه مليح، كاينه حاجه مادام تكون الشعره مقوفريه مليح مليح وواقفه، يعني الشعره تطلع وحدها، يعني يجيكم لا كوافير ولا لو شينيون يجيكم شباب مادام يكون بيان غوفري. داكور، هذه قاعده. دونك شنو راح ندير كيما راكم تشوفوا، مساك راهو هنا دقيقه البنات، ومساك راني ندور فيه كيما راكم تشوفوا. هاهو ليكم دقيقه تقلي في الشعرات، هاهو ليكم. ما راحش نزيرو بزاف، علاه البنات؟ باه نقدر اني نخصل، يعني ندير دوك الخصل تاع الطروادي. دونك تري بيان، هذه غير بوبيه راكم تشوفوا فيها مش نتفه ماهيش طبيعيه، يعني يكون جا شعر طبيعي ما شاء الله. وخاصكم تعودوا يديكم بالتطبيق، وراني درت لكم كل شيء يعني واش تحتاجوا كيفاش تبداو كيفاش، يعني فيديو بفيديو يعني سلسله. والشعره توجور البنات تكون سالكه، حذاري الا ما كانت سالكه ما درت والو، كون مكوافي مليح ويعني مقوفري مليح. دونك شنو راح ندير انا؟ يعني راح نسيي نخصم. ها شوفوا البنات، نجبد باسكو مانيش مزيره لاستيك، شوف نجبد غير بشويه بشويه بشويه. وهذه غير بوبيه ماهيش بيان غوفريه، كون جات بيان غوفري حاجه واحده اخرى البنات. نعطيها شويه تاع لاك باش تبقى شويه واقفه. توجور البنات لي بانس هادو باه الشعره يعني الا بينو ما نشفت لاك تشد لكم، ما تبقاش يابسه، بلوتو ما تبقاش ما تجيكمش عوجه. يعني جو بريفير هذه بوبيه شويه تغبن مي معليش مبدئيا هكا. معليش نديرها هكا، المهم تشدي لافوق. ابخي نزيد نخصل وحده منا غير بشويه، ما تخافوش، غير بشويه بشويه بشويه. مش اسيو تكونوا حنان مع الشعر، ما تكونوش معها يعني قاصحين. دقيقه برك البنات. دونك
راح نكمل تغسيل. شايفين سمحوا لي. دونك نكمل كيما قلت هذيك لالاك، يعني لالاك تعاوننا، يعني بالذات هذه تاع المورفوز يعني بدون غاز. توجور اون بانس كيما هكا باه الشعره تبقى حاكمه لافوق. نزيد نجبد واحده اخرى منا كيما راكم تشوفوا. معليش نخصلوا، هذا اسمه التخصيل، يعني تجبدوا خصله بخصله البنات. دونك اش راح ندير؟ مانيش نكثر لالاك في هذه بوبيه. اون بوبي راكم تشوفوا نورمالمون راه يظهر لكم بالتخصيل كيفاه راه. نقدم لكم لاكام شويه تبداو تشوفوا. هاي شعره. نزيد وحده منا نزيد نكمل وحده منا، يعني غادي نديرها كامل صاير داير. وهذه العفسه تاع لالاك هذه بدون غاز، لوبسيون اللي فيها البنات يعني انها تيبسمثم، ما تغبنكمش ما تعييكمش. علاه كيبر يعني المصففي الشعر والمحترفين يوتيليزوها بالذات الاتراك باسكو ما تغبنهمش ثمثم تنشف. شوفوا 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 هذه من بعد يعني شو داك المشط تاع الفرشيطه هذاك نسقم به باش ما يبقاوليش الخصل مبهدلين. يعني نورمالمون نديرو قبل لالاك مي معليش اش راح ندير كيما راكم تشوفوا التغسيل. شوفوا كي راهم موقفين الشعرات، شوفوا نوريكم بالك في لاكام تبان في المرايه تبان خير وخير. ها هو ليكم التغسيل تاع الطروادي. وهاد لا بوبي ماشي يعني بيان غوفري، يعني كون جات غوفري مليح مليح يعني النتائج تاعها يعني غادي يكونوا هايلين. راني نكمل التغسيل البنات. هادوك نشوفوا فيهم من بعد هاد لي زونتين كي نكملوا كاع، يعني كي تكون يعني شعر حقيقي اش نديروا البنات يكون ديجا لاك يبسط والشعر يعني قبض لا فورم، نفوتوا عليهم اون بلاك ليسور باش نحو دوك الشنتوفات، يعني تقتلوهم بالليسور يهبطوا لكم ما يخلولكمش لي موش. دونك راح نكمل. جيسبر اني مانيش نظهر في الكاميرا برك. يعني شتو على ما زيرت لاستيك، شتو كيما زيرت لاستيك التغسيل راه يجيني ساهل بالذات المبتدئات، يعني توجور تغسيل كيما هكا. شوفوا دونك راح نكمل التغسيل صاير داير. طريقه البنات يعني نورمالمون تجيبوا هكا العكس باسكو باش ما يخرجولكمش هذه شعره مش قابضتها باش ما يخرجولكمش لي زونتين هذوك لي غوبوس. دونك اش راح ندير تخافوش من الشعر عادي جدا، يعني تتعلموا تحكموا فيها، تخسروا خطره زوج ومن بعد تسيبوا روحكم يعني محترفين. كيما راكم تشوفوا كمل التغسيل. يعني انا هذه دميه بصح كي تكون في حقيقي يعني تخصلوا غير بشويه وفي غرتكم.
نكمل لكم. دونك ها هاني درت لهم شويه لا لاك يبقاو واقفين. دونك ها وهاد لي موش كاع من بعد البنات يعني هذه بوبيه، يعني راكم عارفين بلي توجور بوبيات من بعد هذوك لي موش يعني قلنا نقتلوهم بلا بلاك. دونك شنو راح ندير الان؟ راح نجيب اون توف مغلوقه هاي ليكم، ومن الاحسن يعني قلت لكم توجور ديروا اللون لا توف يعني هو نفس لون شعر الزبونه. داكوغ لي في. دونك راح نديرها هنايا نخيط كوم دابيتود كيما موالف بشويه باش ما تخسروش ال 3 دي اللي خدمتوه. دونك راه يابس ديجا يبس ما عندهم يهبطوا. تركبوا كيما نقولوا حنا الحشوه هذه تاعكم لا توف تركبوها غايه. يعني راهم معايا متابعات يعني من بزاف من بلدان عربيه. دونك لي فيه اش راح نديرو؟ غادي هاد الخصله شوفوا كي غادي نديرها نقسمها على 5 بالتساوي. تقدروا تقسموا على 6 مي انا نحول حبه 5. 1 2 نزيد لها شويه 3 ها هي ليكم وحده منا نزيدوا لهذه شويه هذه نزيدوا لها شويه. شوفوا دوك نقولكم كيفاه ديروا نتوما المبتدئات يعني باش يعني باه ما تتغلطوش. دوك نقولكم اش ديروا. شوفوا قبضوا كل وحده وحده. دوك نوريكم يعني باش مبدئيا ما تغلطوش باش ما تتخلطوش. كي تولوا تخدموا نحوا بالوحده ديروا هكا ها وحده نزيد لهذه شويه من هذه يعني باه نعدلوا بيناتهم. 2 يكونوا سالكين البنات. هاي ليكم وحده هنايا ليكم وحده هنايا قسمتهم على 5 يعني شوفوا يعني هذا الشيء تالمون سامبل يعني نحيا نحكي لكم يعني انيق فخم يعني جد جد جد, جد جميل. ها هو ليكم كيما راكم تشوفوا لي في يعني هذا المبتدئات يعني هكا واحسن يعني باه تكون عندكم لا سيباراسيون توزيع يعني جيد وما تتخلطوش والخوصه ما يدخلوكمش في بعضهم. دونك لي في سمحوا لي قطعت لا فيديو راني معاود نولي كتعدى اون كليونط. اش راح ندير لكم؟ زيدوا اون توف كيما هذه صغيره هي ليكم اون توف نسقوها هنايا خيطوا كيما قلت لكم توجور تخيطوا هاك كيما هكا كيما راكم تشوفوا. هاني درتها. كاين اللي راهم يشوفوا لي فيديو تاعي خطرات ما نقدرش لي فين نتيليشارجي لكم كاع لي فيديو. شغل الفيديو فيها ساعه ولا ساعتين نحطها لا كونيكسيون يعني ما نقدرش او ميم طون يعني تدي لي شغل تدي الوقت وتصمت. كاين دي فيديو صح صورتهم فيهم دي شينيون فيهم دي تروك مي ماشي ما كملتهمش. راهي كاينه الفيديو الثانيه اللي تكملها يعني كنت تحوسوا في القناه موراها تصيبوا لا فيديو يعني جامي ندير لكم فيديو وما نكملهاش. هذه بغيت ننبهكم ليها. شحال من وحده تقول لي اختي ما كملتيش لا فيديو كمليها راهي كامله اختي حوسي على الفيديو اللي موراها. دونك دوك شوفوا البنات الموفمون هذا لاكو شويه يعني بنطيقوا نتحكموا فيها. من بعد شنديروا بسم الله نهبط لكم لا بوبي باه تشوفوا مليح مليح. نبدا شوفوا البنات نتوما تتحكموا في الشعره ما تخافوش منها. شوفوا دونك وتوجور المساسيك هادو في يديكم سينو الاعواد الخشبيه. واحدة 2 4. دونك اش راح ندير؟ نزيد واحد هنا هكا. اش راح ندير؟ شوفوا نتوما شغلكم تبرقوا فيها ما تخافوش منها. ها نتوما تلعبوا بها. ها شوفوا اش راح ندير البنات. هذه عندك بوبيه ماشي شعر طبيعي يعني ما تتعاونش في الخدمه كيما الشعر الطبيعي. شوفوا يعني عاودوا يعني اللي تفشل في المحاوله الاولى تعاود اون فوا دو فوا سي بون تقبض الموفمون وتولي تتحكم في الشعره وعادي جدا عادي جدا. دونك
هاي ليكم باش تبقى لي هذه هنا هاد لو ترو. دونك هذه البنات كي تكملوا البنات كي تحطوا لاطوف هذه نحو المساسك سي بون، يعني لاطوف تشدهم لكم. اش ديروا هذه توجور يعني خبوها لي في تحت هذه، كم تشوفوا هذه خبوها تحتها. راح ندور لكم، شوفوا واش راح ندير، يعني ندير لها كيما هكا ونخبيها تحت هذه هنايا تري بيان. دونك هنايا دونك تقدروا تلاكو لي في تلاكو وتفينوا، يعني كي درتوا الموفمون تقدروا تلاكو وتفينوا. شوفوا واش نديروا، ديزولي، شوفوا يعني هكا. هذه بوبيه ماشي مقوفريه، يعني يكون جا فيها القوفري مليح مليح مليح، يعني تعرفوا كيف تتورق لكم الشعر وتتحكموا فيها يعني بواحد الصفه ما شاء الله. دونك انا ندير غير بيناتهم، شوفوا تحكموا في الشعره كيما هكا. يعني مش نحوسها 3 دي يعني واقفه بزاف، نحوس انا غير لو موفمون شويه ابان، يعني التخصيل حنا نقولوا له هذا التخصيل. دونك جو في سا تري بيان اي جو في سا. هادو من بعد نقدروا نفينوهم بالليشور يعني كيما فهمتكم لا فوا باسي. تري بيان. انا راني نوريكم في الموفمون تقبضوه، شوفوا تري بيان. وهذه تاني تخصل اوسي، ماشي غير هذيك البنات كامل تخصلوها. جيسبر راكم تشوفوا. هاوليكم التخصيل. دونك هذه ثاني تتخصل، هذه الدور هكا، يعني هنايا هذه تتخصل اوسي كيما هكا، هذه اوسي هاهي ليكم، يعني باه تكون النتيجه يعني جميله. وفي لافين دوك نوريكم كيفاه تفينو يعني حتى للتالي. باغي نخرج لكم لي شينيون تاعكم شباب. ومن الاحسن توجور ديروا لاطوف البنات حسب لا كولور تاع الشعر الزبونه، علاش؟ باش ما تبان لكمش، فهمتوا؟ كيما انا دوك شويه النوار هذه تبقى شويه تبان لي بصح ماشي بزاف. دونك نحل هذه باه لاطوف نخبيها. شوفوا هذه ثم تيبس وثم تقبض لكم هاك هذه. شوفوا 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 يعني كيما هكا البنات. معليش تتخبى. دونك شنو راح ندير، راح نزيد ندور لهنايا نحكم هذه، ندير نفس لو موفمون، هذه تبقى نطلقها ندير نفس لو موفمون لا ميم شوز. شوفوا البنات تتحكموا فيها. شوفوا يعني بطريقه، شوفوا غير بشويه مالغري شعر بوبيه يعني ما تعندوهش، تكونوا تعلموا في بوبيه. جو بريفير نقبض لو موفمون هكا، يعني نديره ونحط المساسك دقيقه البنات، نحطها هكا يعني بديت لكم بلي شينيون ساهلين باه تعلموا تقبضوا لي موفمون. هذه تلحق حتى لهنايا، هذه دقيقه هكذا سناو نزيد، يعني تغطوا لاطوف يعني تكونوا ذكيات تخدموا بذكاء. دونك هنايا البنات هادو كامل يتخصلوا، دونك نخصلهم. شوفوا ندير لالاك هذه كامله تروح هاك، سناو نزيد هنايا هاك باه توقف شويه. هذه ثاني راهي ليكم ابان، نخصلها كيما هكا. شوفوا ونزيد هنايا، انا ملي نحوسها يعني 3 دي بزاف يعني باش ما تجيش كسكس فوق شعرها. شوفوا شوفوا نتوما تتحكموا في الشعر. شوفوا يعني جيسبر راهي تبان في الكاميرا. راني نحط لا تاع لا بوبي. شوفوا كاينه حاجه جامي تحكموا على لا كوافير تاعكم بلا ما تفينوها. دونك يعني راح ندير المساسيك هادو غير هكا نحطهم يعني على جال التغسيل يعني. وهذه بوبيه يعني ما راحش ندقق معاها بالبزاف. دونك جو في سا هكذا. جو في سا دونك راح ندير هكذا.
هادو شويه نسيي نلعب بهم هكا كيما هذا هنايا شويه. ما تخلوش لاطوف تبان، حذاري توجور حكموا جبدوا الشعره. ها انا شوفوني نجبدها ونحكم فيها، يعني ما نخافش منها عادي جدا. دونك شنو راح ندير؟ راح نلاكي هكا. هاد الاخرين هادو من بعد كيبقاو لكم. هاد الشنتوفات هادي معليش نورمالمون تروح الفوق، خاف نكسرها. اش راح ندير؟ نكمل نخليها كيما هكا. دونك اش راح ديروا؟ تكملوا توجور هكا. هذه تبقى هاك توجور. البنات هذه غادي نزيد نهبطها باسكو لاطوف راها تبان. دونك اش راح ندير؟ تبقى كيما هكا، كيما فتحت هذه هكا يبست شويه. دونك معليش تقدروا مالغريتو تقدروا تتحكموا فيها. هنايا كاينه هذه هكذا معليناش. دونك نكملوا لو ريست تاع لو موفمون. اش قلنا؟ توجور لي في هذه تدخل مورا هذه، هادو من بعد تفوتوا عليهم اللي سوق يروحوا كاع هاد لي موش. دونك اش راح ندير؟ قلنا هذه البنات وين نخبوها؟ نخبوها هنا تحت هذه اللي راح نخدموها دروك. دونك راح نخبيها هنايا. دونك نزيد هنا هادو تاني البنات ابان نعطيهم شويه موفمون. شوفوا نكثرش انايا باسكو علاه شوي بوبي شغل نرميها شغل. شوفوا تقبضوا الموفمون، حاولوا تكونوا بشويه تكسلوا. شوفوا صبروا نقبضها مليح. شوفوا خصني نسلكها مليح مليح مليح. بشويه. اش راح ندير؟ كيما قبيله نفس الشيء، يعني نبيكي هنايا. توجور المساسيك يكونوا حداكم شيرات باش ما تتغبنوش. وثاني تقدروا تخدموا يعني كيما قلت لكم بالاعواد الخشبيه. دونك ان شاء الله تكون كاينه فرصه ونوريكم يعني في اون بيرسون يعني تاع بصح غير هنا. دونك شوفوا تكسلوا ومن بعد تخصلوا. دونك انا اش راح ندير؟ ندير لهم المساسيك. معليش طاح المساك هذا. دونك اش راح ندير؟ هكا شغل راني ندير بيناتهم يعني ماشي معاهم. ها بيناتهم يعني باه الشعره ما تلصقش في خوتها كي لاكي. راكم تشوفوا بيناتهم. دونك هذه راح شوفوا لاطوف يعني كي تكون كحله ماشي غايه. على قلت لكم الا تخبوا بصح تقدروا يعني تخبوا بدي اكسسوار. الا كانوا عندكم اكسسوارات تقدروا عادي. دونك ندير هكا نزيد هذه هنايا نورقها ابان ونزيد نهبط هذه ابان هاك يعني نخصل. شوفوا يعني راني ندير فيها بسرعه يعني ماشي حاجه يعني ما تخافوش. برك كاينه حاجه اللي تعرفوها بلي لازم تكونوا ما تخافوش يعني لو كوراج. راكم تشوفوا هنايا لي بوينت شويه نزيد نهبط هذه البنات باسكو علاه لي بوينت تحتها شويه خاويين تاع البوبيه معليش. دونك من بعد نحي المساسيك في لافان. دونك كيما راكم تشوفوا هاوليكم الموفمون. ها هو ليكم. نزيد تغسيل هنايا اوسي. سناو لاكي هنايا باه يبسوا هادو شويه باه كي نحو المساسيك يقبضوا الموف. هي نورمالمون تفوتوا عليها صباعكم مي انا نخليها كيما هكا ما نكثرش عليها باسكو بوبيه. هاودي راسك يا اختي. دونك هذه كوم دابيتود قلنا وين نخبوها شيرات؟ وين نخبوها؟ تحت الخصله اللي منا. دونك اش راح ندير؟ نقبض هذه توجور كومسا ونغرزها هنايا في هذه. سينو ندير لها مساك مزير. قادرين بلا ما تديروا مساكه باسكو تتخبى تري بيان. هنايا تشوفوا نحي هادو ندير هكذا يعني نخصل شويه. شوفوا لي بوينت كي خاويين بصح هذه شوفوا كي معمره
عطاتنا توريق شباب بصح لتحاتها خاويين، حتى البوبيه عندها لي بوينت خاويين ماشي كيما البنادم. دونك يعني مبدئيا هكا ان شاء الله خاطر نوريكم يعني في زبونه شوفوا كيفاه لو موفمون. لا ميم شوز. دونك ندو هادي وراه السلاك لا ميم شوز. جيسبر راكم تشوفوا. دونك راح ندي هادي لا ميم شوز لو ميم موفمون. شوفوا الحركه كي اللي راكم ديروا في حرف اس. شوف اس ولا ماشي اس. اس هاك تحفظوه برك الموفمون، ما تخافوش منها خاطر زوج صايب. كاين اللي تقول لك لا صعب وجربت وما خرجليش. لا ماشي ما خرجلكش، تي حقرتي روحك. جامي تحقروا رواحكم، جامي. ما كاش كاع وحده خير من وحده. كامل عندنا عقول وكل واحد وبداهيته وكل واحد بالوقت وكاع نتعلموا بالتجارب. ما كاش حفافه يعني بين ليله ونهار ولا في يديها الذهب يعني خرجت ولا نجحت في لاكوافير ولا في اي حاجه من نهار الاول، مستحيل. يعني نتحدى اي وحده تقول لي بلي انا كنت هكا وهكا وهكا، مستحيل. دونك كل شيء يعني بالتطبيق. يعني كيما نقولوا حنايا التطبيق، يعني حاجه ديروها تولوا خفاف فيها وتولوا نتوما تبدعوا نتوما شغل تكريو ثاني تبتكروا. سي سا داكوغ سي بون. هنا هادي صح. شوفوا مانيش نخصل بزاف باسكو هادي ستون جوست اون بوبي. شوفوا كي راني نغطي لا توف ما خاصنيش تبان باسكو اون توف كحله. شوفوا كون جات بيضه ما تبان لكمش كاع، ما تحطولهاش البال. مي انا بوغ لو مومون هذا اللي حاضر. انا المهم راني نوريكم بالذات للمبتدئات. كاين البنات اللي زعما ما يقدروش يروحوا منا ومنا باه يديروا دي فورماسيون بعيد عليهم الحال. كل واحده وظروفها وربي يعين كل واحد. وشكرا شيرات على التحفيز والدعم والكلام الشباب. توجور نقول لكم ميرسي الله يخليكم ليا. دونك شا قلنا لا ميم شوز عطنا هادي ونكملوا. شفتوا شحال سهله ما تديش الوقت. دونك نكمل التخصيل. ولا لاك هذه اللي قلت لكم عليها المورفوز اللي بوشونها كحل يعني فريمون شيرات رائعه فيها حاجه شابه. هذه اللي سون غاز يعني بدون غاز. قلت لكم حاجه اللي فيها شابه ك انك تخدمي وشغل تنشف لك ثمثم. شوفوا ما تغبنش وما تلصقش ما تعلقش. شوف وتنشف ثمثم ما تعيش الخدمه. دونك هذه لحقناها حتى لهنا. توجور يعني كي تورقوا شا قلت لكم البنات لحقوا حتى تخبوا لاطوف. تبقى لنا هذه كون دابيتود. يعني مبدئيا يعني اللي ما عندهاش تقدر الشيرات فيكم تبداو ديروا غير كيما نقولوا حنايا بالسيروم. قد ما تهبط لكم الشعرات تحكموا فيها بصح ما تكثروش حتى تغرقوا الشعرات واللي يعني ما تحكموش فيها. نو ابان قد ما تزلج الشعره. وكي تولوا متمكنين تشرو دي تروك هكا بروفيسيونيل ديريكت. دونك راح نلاقي ابان. والمره الجايه ان شاء الله عندي لكم واحد الشينيون على بالي بلي العرايس بزاف يبغوا 3 دي غادي نخدمه لكم وندير لكم ليه مونتاج عبالي يهبل. وهذا الشينيون يعني راهم بزاف زعما اللي يخدموا لي فورماسيون لي فورماتريس راهم يديروه بزاف. يعني هو يبالكم صعب وكاع بصح غادي تشوفوه معايا ان شاء الله كيفاه غادي نخدموا تقولوا هذا ما كان وحنا يبان لنا صعب وكاع. صبروا نلحق هذه لهنا هذه هكذا تري بيان. التخصيل اللي غيكون جيد طالع. شوف معليش دوك نعاود نزيرهم نطلعهم من الفوق نخبيهم. دونك شا راح ندير لو ميم موفمون شيرات اس. راح ندير اس ومن بعد سهل. شوفوا لاطوف دوك نزيد نخبيها. شوفوا هنا هذه هاك. شوف الا تخبوا ما تخلوه حتى ديفو. شوف اخوات هذه الحلاقه بزميلاتي خصنا ندير هذه هاك هنايا باش ما تخبلنيش. ودوك هادو كامل نزيد نخصلهم للفوق باه لاطوف ما توليش تبان. شوفوا دوك نخدمهم نكمل مع هذه اللي في يدي ومن بعد سهل. دونك
ونوصيكم يعني نعاود نقول لكم التمرن ثم التمرن. يعني ما كاش حاجه تجي بالرقاد ولا بدعاوي الخير، نو. يعني اللي يتعب ينال ويوصل، واللي ما يتعبش ما يدير والو، ما يوصل حتى حاجه في حياته. ماشي تحوسوا قاعدين لا صعبه ما نعرفش، لا تعرفوا تقدروا تولوا ما خير مني وخير من 2000 وحده. جوست برك ما تحقروش رواحكم، توجور يعني عطوا قلت لكم للدماغ تاعكم، قولوا الرساله الدماغيه نقدر، وي جو بو، نقدر ونوصل ونروح. فلانه ما كاش فلانه خير من فلانه، كامل عندنا عقول، كل وحده برك وخبرتها، ولا كل وحده يعني وتجاربها. كاين اللي قلبها حار تعاود وتتواسي وتعاود. شوفوا دونك هذا نزيد نخصله. شوفوا خصنا نشوفوا مساسيك، خصنا شويه مساسيك. اش راح ندير؟ شوفوا البنات، ندير لهم هكا، لا ندير لهم هكا، جو بريفير كيما كنت في الاول. يعني ما عنديش الاعواد الخشبيه يعني باه توقف الشعره. الاعواد علاه نستعملوه باه الشعره تبقى واقفه. يعني في الشينيون الجاي ان شاء الله راح نستعملهم، نشري باه نوريكم كيفاه. معليش وجامي تحكموا على لا كوافير من الديبي تقولوا ما غاديش نخدمها، عوجتها، خسرتها، جامي. شوفوا روحكم حتى تكملوا، وشوفوا ما عجبتكمش النتيجه حاولوا ثم حاولوا حتى توصلوا لنتيجه مرضيه. ومن الاخطاء تتعلموا، حتى في الزبائن راكي تخدمي لها بصح شاك فوا تغلطي تتعلمي. اش راح ندير؟ راح لاكي البنات، راح لاكي، نزيد نوريكم. تشوفوا فيها في المرايه بخاص كي راح لاكي، راه الضوء بزاف. اش راح ندير؟ هادو شويه هكا باه تشوفوا الموفمون. يعني انا مبغيش داك 3 دي لي بزاف. المره الجايه نخدم لكم في دميه لونها يعني اسود ان بو فونسي على هادي. دونك اش راح ندير؟ هادي شوفوا البنات، قبيله قلت لكم لازم تطلعوا، معليش غير دوك مازال سي با ترو طار. داروك ونزيد نلحق هادي لهنا ونزيد هادي لهنا. شوف خسرتها هادي بالمساك، معليش سي با ترو طار. هادي ندير لها كيما هكا، شوفوا ورقوها. نتوما تتحكموا دوك من بعد فيريفو كامل بان لكم لا طوف تبان ولا حاجه صاير داير ما كاش مشكل. شوفوا كيما هنا انا في الامام، شوفوا راح نخبيها، نزيد نجبد. شوف شوف شوف، ها ما نخافش. واش ندير البنات؟ ندير المساسيك واللاكي باه تلصق. شوف معليش نزيد نورق ماشي مشكل. ديروا المساسيك يعني ونكاموفلو لا توفيلق ما تبانش. هنايا كاينه حاجه برك، هذه ما ورقتهاش مليح، لو موفمون هذا هنايا واش طالع. غادي نخدمو واللاكي. اصبروا كيما هكا. هادو لي بوينت معليش يعني شغل خاويين، مي مالغريتو كاينه نتيجه. دوك واش ندير البنات؟ اللاكي ونفيريفي صاير داير. اوبا تري بيان. راح نكمل. شوفوا واش راني نخدم. دونك ها شوفوا هنايا، شوفوا البنات راح نزيد هذه نهودها لهنا. هادو تاع الصباح نشفوها موقفين اللي درناهم قبيله قبل ما نكوبي لا فيديو. طارت لي لا بوبي اون بوز ونولي. دونك راني ركبت لا بوبي كيما كانت. دونك نورمالمون راكم تشوفوا في التغسيل كيفاه كان يعني على الكامل. نورمالمون شفتوا كاع الدرس كيفاه. دوك نوريكم البوبيه. نستنى تزيد تيري الاخرى لاك شويه تيبس ابان. انا درت لها ما نزيدش نكثر، يعني انا غير نوريكم الموفمون وما تخافوش. ها صبروا نوريها لكم اون فاس. شوفوا البنات، شوفوا منا، شوفوا شوفوا شوفوا، ها هي ليكم، ها هي ليكم، شوفوها في المرايه ومنا ومنا، ها هي ليكم، شوفوها دو بري اي دو لوان. ها هي من ندورها ليكم.
يعني خاف نطيحها. ها هي ليكم، راكم تشوفوا فيها. ها هي ليكم لا كوافير لي في شابه يعني ما شاء الله. وثم ثم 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 يعني ما داتليش الوقت. شوفوا ها هي ليكم، شوفوا خرجت جد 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 جميله. دونك راح نكمل نحي. شا ندير البنات؟ نحي المساسيك. نحي المساسيك. شوفوا هنا لاك قبض الموفمون، يعني بلا ما تضلوا تعاودوا. هنا لا توف توجور اللي قلت لكم تغطوا الا تحتمت، يعني كانت عندكم اون توف كحله وباه تزيدوا معليش خصله من الخصلات تقبضوها صح في تحت الخصله الا قبضتكم شي ما يبانش المساك با تسوسي. دونك شا راح ندير لي في، شا راح ندير، راح نحي المساسك. نحوهم بشويه. شوفوا كيما هنا لصقت لي ديجا مازال ما يبستش، مي الله غالب ما عنديش الوقت. يعني المهم كي وعدتكم ندير لكم فيديو. ها عليكم تخافوش. تقدروا هنا ديروا دي زاكسيسوار في هذا يعني هاد الفتحات اللي بقاو بين الشعره وخدها تقدروا ديروا اكسسوارات. ها شوف ديك لالاك يعني كيما تدوروا الشعره تبقى لافا، وثاني خفيفه يعني على اليد ما تسكولاش. ها هي ليكم لا كوافير جوست هذه هنايا تري بيان. تقدروا يعني تخلوا تفيكسوا بمسك يعني في كل شعره كي تكون عروسه. يعني انا شا راح ندير؟ عندي هاد الوردات مي معليش على الاقل نديرهم خير ملي ما كاش. عندي وحده هنا نزيد هذه هنا معليش على الاقل خير ملي نخليهم مفتوحين. وردات وصاي يعني باه يبان لو شينيون. وديروا في بالكم بلي البنات بوبيه صعب فيها الخدمه ماشي كيما يكون شعر طبيعي. شوفوا ها هي ليكم ها هي ليكم البوبيه. نوريها لكم بعد اللي كملت. صبروا ندورها هنايا هذه باه نقدر نتحكم في لابول. شوفوا ها هو ليكم لو شينيون. نوريه لكم دقيقه برك. دونك لي في ها هو ليكم لو شينيون. يعني اريد لكم الموفمون يعني سهل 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 يعني مبدئيا. شوفوا ها هو ليكم بعد شويه ها هو ليكم. شنقول لكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو هذا. ان شاء الله الفيديو او الدرس القادم يعني اللي يخص لا شينيون ولا اللي يخص لي شينيون 3 دي سمحوا لي راح منه وجاي يعني ندير لكم شويه دي شينيون شويه صعاب على هذا يعني. ونولي نخسر ان شاء الله ونولي نفيني ونولي نخدم في الدميه السوداء ماشي هذه مش باغي نخسرها جوست هذا مكان باسكو راها شغل مازالها ما خسرتهاش ما حرقت لها شعرها. راح نوريكم دي موفمون جدد. استنوني الدرس القادم ان شاء الله. السلام عليكم.